كوندوليزا رايس راها مجمعة هي واحد، يا دي ما كانش حاجة من كوندوليزا. انا ثاني حاجة هذا وين راني نشوف فيه كاع ما نعرفك. واحد جار قال لي راني شتا كاع زيام جاي شارك معاهم جاي داخل دارك. ما عنديش انا كامل، من نجيب انا كامل؟ هذا هو. ها هذا با صاحبي. نوضي شوية ما تنوضش كاع. لا هذا با هذا تحكي كي هذا راجل متوحش. واه راجل متوحش بها مسكين جاي ها هذا با كيما نقولوا حنايا مانيش حاكي كيما تقولوا. يا تسير وكون جايزك هذا وحنايا انا باغي. هذا با ساكن شغل امه مسكينه، هذا المازوزي عندها. امه مسكينه ومازوزي عندها، وانا راني بهذه اذا تعاقل تخرج. مين هذا المازوزي الكبير قداه؟ يا بنتي قوليها روحها انت، لا تقوليها مش انا. لا لا. واه عاس تاع با مسكين يبغيك والله لازم. استهبط. هذا با فيه كيما هكا مريض هو صح هاي ما حسنا يطيح عليك. عدول صايب حسب مني في السياسة على ايوا هكا حسنا. سبحان الله العظيم. يابا هاك هاك. يا فهمني انا كاع الشعب ما يسمع يا فهمني. شوف ما فهميه بلي غادي هذيك اللي قلت لك عليها هذيك تاع فهمه بينك بينه، انا ما كان ما دخلني. انا با فهم. خضر هما اللي كاع سيده دورها هو غيفهم فيها. شوف شوف با هذا صاحبي قدور. والله متشرفين قدور، متشرفين قدور، جمع قدور. زيد انت. هذا با عنده العرف، عنده عمته في فرنسا. الله يحمر وجهك ولا انا فرنسا. لا لا انا درت شركة با قلت بالك نعاود على روحي ونخدم بيه. انت اش تبغى مني؟ نشوف حنا خرفان نخليهم عندنا يكبروا، ايوا كي يكبروا نوكلوهم وندوهم السوق. يا خونا ما هو ندير نقرا في ليكون ولكن انا عارف بلي ندوهم السوق. تفهمني كاع من الهضرة اللي تهضر لي فيها واش كاين. راني با شريت مانينو. كسوة العيد اي خايا انت كسوة العيد. لا با كي كسوة العيد ما كسوة العيد هذه. ها شنو هذا با كيما نقولوا ماني حسب با. لا قولي علاه تحشم وانت راك شنو الكلاب؟ شنو ماشي كلاب دوك اللي يدوروا برا في الزنقة. لا دوك كلاب با كيما نقولوا تاع الهيد. شريت كلب. كاين كلاب تاع هنا وكلاب تاع هنا. واه. عاودي تخيل ما سمعتش الهضرة اللي عاودها لي غير بشوية باه كاش تدخل لي داخل بيتي سطومه باه كي نضربك نيشان. واش شريت؟ شريت مانينوا وراني خاطر جاي ان شاء الله با ليا ديك فايده نشري كانيشا. اللي حضر وجهك كيتي انا والله سلام عليا والله لا راك شاف زعما معصوب. ما قريت في ليكون ما زعما استوعبت الهضرة كي العرب. دا مانينوا واش كيديروا به؟ هذا مانينوا شو تشوف؟ هذا مانينوا باه عطيني معاها سمي هاي هذه كارطه تاعها. شوف صح هذه واش تيديروا بها؟ هذه كارطه تاع اشكال كيما حنا درنا قطعه تاع فلاح. واه. تزرع. واه. هذه ما قلت لها باطل. نجيبوا لها الماكلة باطل. واه. زيد. هذه با النكوه تاعها. صح. واه. وهذه با كيما نقولوا حنايا باش يبدا يحمم. يحمم. واه. يحمم. واه. صح. وهذه با هذه ما هذه كاع تيابيا فيهم هذه دايرة حرصه كل شهر يجيبوها لها. صح. واه. هادو شفتوا. واه. هادو السوائل هادو يقعدوا عنهم. واه. هذا اللي قلت لي كيسموه؟ مانينوا. مانينوا لا يبات في الدار تدبر على روحك. سيد وانا ذا الفولفو اللي قاري تاني هنا زادوا لك الكلب ولكن ما فهمني. مازال هذا الشغل جاب لي الكلب. هذا معصوب جاي وصلك الكلب. واه. ويدي دراهم. يدي دراهم وقال لي ان شاء الله انا نقعد عندكم العزبة تاع الحي. وائل على بالك انا ضربوني على بالك بقدرة اللي وليت نلويه لك راه ولا فيه ربع بنيات ها هو. واه. قلت لك الجمعة يا ها. عبد الحاج ما جبتيش غاسول بس تاعنا. هذا مهرج الصفيطي قاعد تكاوي يا غاسول الشبايبي يا الناس تغسل بالدوب وتغسل بحاجة ودير غاسول قاش غاسول ولا حاجة. انت ما جبتيش الشرب. دوك نهضر معاك بصحاب البرتوله يعاودوا يديروا لنا كاع ونبيع، والا كان جايبه لي للدار وما رانيش فاهم انا، فهمني دقيقين فهمت خير. راني خدموا على رواحنا با. هذا خدموا بالكلاب. خلاب با، راه قصيره، راها tendance. هذاك بغى يسقسيك، دوك نفهمك علاه راني جاية وائل. واه. لقاوها مازال ها. واه، وراني بابا الحياة اللي مخبط. روحت عند الشيخ عبد العالي، قلت اعطيني عقده، راني باغي نسمن. ما فهمتكش علاه راك باغي تسمن، راه حتى قال لي لا باش نعتني بها ودي ولا ما يعاودش يولي عندي. شوف با، هذا الشيخ عبد العالي حق، اسمعني. المختار راه جاني قال لي يا ودي راه داني ذاك النهار بالعباس، روحت تيجي يا بالعباس عند اختك تشوف اختك، وليت تروح تشوف اختها تدي مليون. ندخل يدي يا خالي. انا مانيش باغي ندير لها سكانر، انا خديت مرا بها تلفني ماشي باه نبدا كتيوب عمك وجواريك وخاتك وعمتك، الله بشريعة النبي غادي طجيني عقلي يا سيدي، الله ينعش الشيطان. ما ديتها مصروف، ما ديتهاش دراهم. وليا في السبيطار ديتي لها سكر ولا تاي وقهوة ولا؟ انا كانت قابل ضيافه. يقابلوا في السبيطار يا محجوب، يعني بالك مانيش فاهم تحكي لي لك، والله ما والله ما فهمتش، والله ما فهمت هي انت. انا الشيخ عبد العالي قال لي راني نبيع عقده تمن، قلت له بان كيما قدو راني ولينا كل با. الشيخ عبد العالي، الشيخ عبد العالي قال لي نشري كاع نور tisane تاع GMC وما يتريقش وداك. الحاج علي مشي عنده tisane تاع الريجيم. واه. يشربها. هو ابا دير له تاع الريجيم وانا دير لي تاع اللي تمن. لا تبارك كاع سكن عند الحاج عبد العالي، تروح راه عندها فيرما كبيرة سكن كبيرة عندها. بحال بزاف. هو يعني عندها تبع فينا ما لا لا عندنا هنا الدار تبارك عندها احنا. هما اللي معايا. راه فينا جا déclara بكم هنا. علاه؟ العقد اللي دار تعيد. تدي العقلية. سي وائل، حط كيف يقول لك الميكرو تاع الناس هنايا. راه ينبح با، نقدر نمشي معاه. ورانا غير في ال deuxième نديك بك كذا في الليلة ندبر عليه وندبر على حكايتي انا يا والله وليدي تخيل. عاشو با نوضه مسكين. يا سبحان الله، وهذا المازوزي. هذا با ولدها الصغير. انت الصغير في خدم. واه. كبير قداه، شحال عندك في النهار؟ عندها با، نقول لك با شحال عندها، 18. 15 عام. قلت لها العام الجاي نجمو يمدوا لك فراغ كاع في syndicat، ال syndicat تاع الحاج. واه. انا قلت له وائل اديهم اديهم، تخيل. صحة، والكلب كي ندير له؟ الكلب هو يبات في الدار، تدبر على روحك، هذا اللي نقول لك، الكلب اللي يبات في الدار راك واقفة انت لا طاسيفين وراه ما بغاش يخرج لك من البلدية، قال لك سماك وما كانش في البلدية سيد، فهمتني ولا لا؟ لازم تديهم اكثر على الدولة. بصح الحاج ما جات تعرف عبد العالي، علاه ما تقولهاش مسكين يعطيك tisane؟ مسكين يا الله. الله يسلمك، المخلوق راه متوحش ولا مش عارف، مرحبا. قال يا راك حسبني خالتك ولا حيا ولا انا ما هو انا هذا الشريك على هو الدين هذا دبر عليه الدين سيد، ما نقدرش نجرب. عدول باه بيتنا الكلب زيدها واحدة. لا ما تزيد واحدة يا محمد. هيا صايبه بيتو الكلب. انت كلمة تاعي وانا ندبر على روحي ولا روحي سيد اللي حاضر يا سيد، هذاك اللي باغي الكلبيبات في الدار بالوقت، انا ما عنديش واقف لك، مانيش واقف يتبرمني. لا مش انت تبر، انا نتبرر منك. ما فهمتش والله ما فهمت، راك تقول لي صاحبي ولا مش عارف، وائل نضربك، وريني بلاصة اللي مازال ما ضربتكش فيها سيد، راني كاع صايب ما قالكش حاجة اللي ما ضربتك يا الله الله يسلم عليك يا ولد عمي، انا ما درتش يا وليدي، الله يخليك يا دي حمر وجهك يا دي السجن ودا الحي. جماعة عندنا ثاني بعد الفاصل مازال غادي نزيدوا نواصلوا نكملوا معاكم، ربي يحفظكم ان شاء الله.